صباح الفل. لو محتار ازاي تكتب سكريبت لفيديوهاتك ومش عارف تعمل ايه، تعال اما اقولك. اهلا بيكم مرة تانية. في الفيديو ده هنتكلم عن اساسيات كتابة السكريبت لاي فيديو، وهو هيبقى فيديو في السريع كده يعني، مش هنطول فيه كتير. لكن في الاول قبل ما نتكلم عن الطرق المختلفة لكتابة السكريبت بتاع الفيديو، لازم نعرف ان اي سكريبت لاي فيديو انت بتتفرج عليه متكون من 4 اقسام رئيسية. القسم الاولاني هو الهوك، او بالعربي بيسموه الخطاف. ده اول 5 ل 10 ثواني من الفيديو، وفيهم بتقدم فكرة الفيديو بسرعة وتحاول ان انت تجذب انتباه المشاهد انه يكمل معاك بقية الفيديو. القسم الثاني هو المقدمة. في المقدمة انت بتتكلم عن تعريف عن نفسك وعن القناة والفكرة والهدف من القناة بتاعتك. انا شخصيا ما بحبش اني استخدم الجزء بتاع المقدمة ده، وافضل ان انت تدخل في الموضوع على طول، لان اللي عايز يعرف انت مين والقناة بتتكلم عن ايه ممكن يدخل على البايو انت بتبقى كاتب فيه معلومات شخصية بتاعتك، انت مين وبتعمل ايه، وممكن تعمل لاندنج فيديو اللي هو الفيديو اللي اول ما بتدخل على القناة بتشوفه تتكلم فيه عن فكرة وهدف القناة. فمش محتاج رغي بقى ان انت كل شوية في كل فيديو تقعد تقول انا فلان الفلاني والهدف من القناة مش عارف ايه، ده داخل يتفرج داخل يعرف المعلومة وخلاص وخلصنا. لكن لو كانت القناة مش باسمك، يعني باسم ليها اسم تاني مختلف، ممكن ان انت تقول معاكم فلان الفلاني وبتاع، خلاص ده اتس اوكي. لكن من غير رغي كتير بقى وتقعد تاخد دقيقتين في المقدمة، هتلاقي معظم الناس اصلا بتسيبك وبتمشي. القسم الثالث هو الجسم الاساسي للفيديو، هو الموضوع بتاع الفيديو نفسه اللي الناس داخله تتفرج عليه. ده بتقول فيه كل المعلومات اللي انت عايز تقولها واللي عايز توصلها للمشاهد في الفيديو ده. القسم الرابع هو النهايه والكول تو اكشن. ايه النهايه والكول تو اكشن؟ النهايه احنا زي ما قلنا في المقدمه بتقول هاي، النهايه بتقول مع السلامه باي باي. والكول تو اكشن لو انت بتيجي في اخر الفيديو تقول والله يا جماعه لو الفيديو ده عجبكم سيبوا كومنت، والله لو الفيديو ده عجبكم اشتركوا في القناه. يعني كلمتين بتقولهم بتحاول انك تخلي المشاهد يتفاعل معاك ومع القناه بتاعتك. ندخل في المفيد بقى. بما ان احنا متفقين ان سلسله الفيديوهات دي موجهه اساسا لليوتيوبرز الجدد واي حد عايز يعمل قناه جديده، فهنتكلم عن الطرق الاساسيه والبدائيه لكتابه السكريبت بتاعت الفيديو. هما طريقتين من الاخر مفيش غيرهم. الطريقه الاولانيه ان انت تكتب كل حرف وكل كلمه انت هتقولها في الفيديو بتاعك، بس لازم تاخد بالك بقى من حاجه وانت بتكتب الكلام ده، ما تكتبش الكلام سايح على بعضه عشان تعرف تقراه. حاول ان انت تكتب فقرات وتبقى الفقرات مترتبه، والفقره ما تبقاش كلام كتير عشان تقدر تحفظه وتقوله من غير ما تقعد بقى تعيد وتزيد كتير، لان انت يعني لما تجرب الطريقه دي لا هتقعد تعيد كتير، لان انت بتبقى عايز تقول السكريبت بالظبط، فلازم تحفظه بالظبط. والموضوع مش سهل، لازم تكون اصلا انت بني ادم بتعرف تحفظ، لانك لو مش بتعرف تحفظ هتتعذب يعني. ولازم تاخد بالك كمان ان الطريقه دي من وجهه نظري يعني هي ما تنفعش لكل انواع المحتوى، هي تنفع لانواع محتوى معينه. يعني مثلا محتوى تعليمي، محتوى وثائقي، اي محتوى فيه معلومه انت بتقولها او كميه معلومات كتيره، فصعب ان انت تقعد تجيب من دماغك. الطريقه الثانيه هي البوليت بوينتس، او انك بتكتب النقط الاساسيه للموضوعات اللي انت هتتكلم عنها في الفيديو بتاعك. وارغي بقى يا معلم، انت يبقى الموضوع حاضر في دماغك والمعلومه اللي انت عايز تقولها حاضره في دماغك، واتكلم وارتجل واسترسل زي ما انت عايز. بس ده مش هينفع بالنسبه لحد اول مره يعمل فيديو وخايف من الكاميرا وبيقعد يعيد ويزيد كتير. هم دول الطريقتين. انا بستخدم ايه او انا بفضل ايه؟ انا بفضل ميكس ما بين الاتنين. يعني انا شخصيا بكتب سكريبت الفيديو، بس لما باجي اقوله بصوره في الاول وما يعجبنيش وتيجي في دماغي حاجات تانية، فبستخدمه ان هو بوليت بوينتس من الاخر. فانا بعمل ميكس ما بين الاتنين. في النهاية اتمنى ان انا اكون قدرت اوصل لكم بطريقة بسيطة وسريعة الطرق المختلفة لكتابة سكريبت الفيديو. ولو عجبك الموضوع سيب لي كومنت، ده الكول تو اكشن يا جماعة اللي كنا بنتكلم عليه في الاول. سيب كومنت واعمل لايك وسبسكرايب للقناة. والفيديو الجاي ان شاء الله هنتكلم عن موضوع مهم جدا، هو ازاي تحضر لاول فيديو ليك على اليوتيوب. اشوفكم على خير الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.